اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق وقولك الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم أنزل علينا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتجمع بها أمرنا وتحفظ بها غائبنا وترفع بها شاهدنا وتبيض بها وجوهنا اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من تسمع كلامنا وترى مكاننا وتعلم سرنا ونجوانا اللهم وفق الدعاة في سبيلك اللهم وفقهم لما تحبه وترضاه اللهم احفظ علماءنا ودعاتنا برحمتك وجودك وفضلك يا أرحم الراحمين اللهم كما أنار الطريق لعبادك اللهم اجعل لهم من فوقهم نورا ومن تحتهم نورا وعن أيمانهم نورا وعن شمائلهم نورا اللهم واجعلهم نورا يا نور السماوات والأرض اللهم بارك لهم في أموالهم وأولادهم وأوقاتهم برحمتك وفضلك وجودك ومنتك يا أرحم الراحمين اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم وفق إمامنا بتوفيقك
وأيده بتأييدك، وارزقه البطانة الصالحة الطيبة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم احفظه وإخوانه وأبناءهم من كل سوء. اللهم من أرادنا وبلادنا وأمننا بشر فأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم إنا ندرأ بك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين جميعا لما تحبه وترضاه، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى برحمتك وفضلك وجودك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله